غنتحركوا دابا بحالنا. داك البارات ما طربوناش، عيانين وحد قل منك يعني في الوزن وفي ال niveau، وكتلقاه كيلعب بالاوزان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وباحسن حال. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم شي معلومات، واخا غبرنا تقريبا شهر ما لونسينا حتى شي فيديو. كما كتشوفوا دابا حنا فقنا في الصباح بكري، غادي نفطروا وغادي نمشيو نقضيو شي امور. ها نتوما حنا فين متواجدين دابا، غابة عين الشقف، غادي نمشيو ليها ان شاء الله. واحد القضية، الطوبيس كان كيضرب ال rond-point تيمشي نيشان للغابه، وانا حسب ليا راه غادي يضرب ال rond-point غادي يمشي نيشان باش يحطني حدا الباب ديال الغابة، ولكن لا، هبط حتى للراس لتحت. ملي شفتو هبط حتى لتحت قلت له صافي نزلني هنايا. انا ما عرفتش فين غادي يمشي بالضبط، انا كنعقل عليه كان كيمشي كيضرب ال rond-point من هنا، كيطلع من هاد الجهة حتى النيشان حتى للغابه. هانتوما كي شفتو هادو، حنا توصلنا رقيت والله العظيم الا رقيت هاد الشمس، سخنا شي شوية. المهم غادي نوريكم هاد les barres fixes كاملين تشوفوهم ان شاء الله، واخا ما عليش بزاف، ولكن The thing that has worked for me is to remember the hard times. Life is hard sometimes. Easy, it's not an option. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left alone. انا راه كنت بحالي لان مشى الوقت، خصني نهبط بحال ندواش بحال نتغدى، ديك الساعة نشوفو شنو غادي نديرو. غنتحركو دابا بحالنا. داك البارات ما طربونيش، عيانين وقصارين بزاف، واقيلا دايرينهم غير الدراري الصغار، ما طربونيش، ما كملتش فيهم، ما لعبتش. انا الصراحة جيت، علاش جيت بعدا باش نقول لكم، جيت لانني تقريبا هذه شي عامين. انا غادي نوريكم فيديو غادي تشوفوه، غنخليه لكم غادي تشوفوه. هذيك العامين كنت جيت لهنايا وكنت كنتريني، كنت كنصور، وكنت يلاه بديت la salle، وكنت متحمس صراحة باش نطلع للغابه باش نصور لكم. donc هذاك العامين دازت طايره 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 اخوتي، وكنت ديك الساعة يلاه بديت. صراحة كانت تجربه زوينة صراحة، ما نكذبش عليكم والله العظيم الا تجربه واعرة بزاف، ما تخيلوش. هنا الشمس ضاربه، كانت تجربه زوينة لانني كنت يلاه بديت تقريبا شي، كانوا ديك الساعة يلاه طلقوا مع كانت كورونا وهذا، والحمد لله كانت تجربه واعرة. كنت يلاه كيف قلت لكم بديت، فكرت قلت نولي نطلع ان شاء الله لهنا لعين الشقف ونشوف الاجواء، نشوف الغابة حيت هما صلحوها قادوها. انا راه منين صلحات راه ما طلعتش، وهذا ما كان. المهم حنا جينا غير باش نتحركوا شوية وهذا، حنا جينا لهنا للغابه في الطبيعة زوينة. غادي نبارطاجي معكم شي معلومات اللي بغيت نبارطاجيهم معكم. كنت كل مرة كنقول خصني نبارطاجي معاهم هاد المعلومات. parfois كتمشي la salle باش كتريني، كتلقى بعض الدراري اللي تيترينيو كيدخلوا من ال départ بالثقل. كنلاحظ هذه بزاف، كنشوف ان اغلبية كيدخلوا بالثقل. كتلقى واحد قل منك يعني في الوزن وفي ال niveau، وكتلقاه كيلعب بالاوزان اكثر منك انت، كتبقى مستغرب وكيتقاتل مع داك الاوزان وكيموت معاها. وهذا. غلط، لان المعلومة الصحيحة اللي غادي نعطيها لكم هي خصك توصل لل progressive overload. Progressive overload اللي غادي نبارطاجي معكم، اللي تيكون في ال répétition، تيكون في القوه، تيكون في الشده، هو مهم بزاف، لانه هو اللي غادي يخليك باش تبني العضلة ديالك. باش تبني العضلة ديالك خصك progressive overload، اللي هو خصك العدات ما توصلش ل10، انما خصك دير اكثر من 10. تلعب زعما بالاوزان اللي قد الجهد ديالك وتضرب بها 20 بحال هكاك، باش تقدر تطور من الجسم ديالك وتطور من راسك. الحاجة الثانية اللي مهمة هي isométrique. هاد ال isométrique مهم بزاف، هذا كيعاونك بزاف باش تزيد في الوزن تاعو، هو اللي كيتسمى الثبات. يعني منين مثلا سميتو يدي هو اللي كيعاونك، كنقبط هكا، هو اللي كيعاونك اكثر في البناء العضلة وبناء الجسم. يعني ملي كتريني هنا كتكون كضرب، كتطلع هكا وكتهبط غير بشوية، كتهبط غير بشوية، ما كتثقلش، وكيكون عندك داك الثبات. الثبات هو اللي مهم. انا هبط بحالي غير من هنا، تخيلوا معايا راه ضربت الدورة من لهيه حتى لهنايا باش نصور لكم، باش نبارطاجي معكم، لان الجهة اللي لتحت عامرة بزاف، وانا صراحة ما نكذبش عليكم كنبغيش نصور الناس. غادي نتحرك صافي، عييت، غادي نهبط بحالي. يلا جينا من الغابة، غادي نبارطاجي معكم واحد اللعيبة غادي نصوبها، لان باش نقول لكم واحد الحاجة، انا كنت كندير فيديوهات وكنت كنوقف. علاش كنوقف؟ شنو هو السبب اللي كيخليني ما كنكملش الفيديو؟ هو stockage. كان عندي مشكل في التليفون، كان التليفون كيعطيني داك stockage، كنحبس الفيديو، كنقول خصني نختم الفيديو، خصني نساليه. Donc هادشي علاش البارح شنو درت، فكرت مزيان، قلت غادي نحاول التليفون نخويه، حيتاش على حساب اليوم باش نمشي ان شاء الله نصور، خصني نصور براحتي، يعني باش نكون كنصور لكم ما يعطينيش ال plan ديال stockage. ان شاء الله غادي نمشيو نشوفو هادشي اللي غادي نوجدو، خليكم معايا. يلا جينا مشينا خرجنا تقدينا بعدا، خدينا هادشي. المهم هانتوما غادي تعرفوا اشنو غادي نريقلو. المهم دابا سخنا الماء، غادي نجيبو هذا هو الاول، غادي نديرو عليه الشوفان باش نفزقوه باش يرطب. هنايا كنعملو جوج بيضات، درنا البيضة الاولى نديرو البيضة الثانية، ها هي غادي نديرو، كنديرو الشوفان، كنديرو الملحة معاه، غادي نديرو شوية ديال الزيت، هنا جوج بيضات. ديك الساعة من بعد كتزيد، الا كنتي باغي تزيد الزنجلان، باغي تزيد الكركاع، الزبيب، l'acajou، اللي بغيتي، كيبقى اختيار ديالك انت باش بغيتي دير. اللي مهم هو الشوفان والبيض، هادو مهمين ضروري. واخيرا ها هما وجدوا، شوف كي جا. المهم مازال هادو في الفران تيطيبو، عندنا هادو ها هما وجدوا، شوف كي جايين. كيف قلت لكم ان هذا الشوفان فيه البيض، فيه خمارات، المهم كتزيد عليه الملحة، شوية ديال السنيده، كتزيد بغيتي تزيد دانون كديرو صافي خلاص. بغيتي دير فيه كاوكاو ولا اللوز ولا الزبيب اللي بغيتي، المهم كتخليه هكا كيجي مزيان هكا. هذا بحال سميتو الفطور، بحال بنادم تيبغي يفطر. المهم كتنوع كتبدل، يعني مرة كدير العصير، مرة كدير سميتو الشوفان مخلط مع البنان وهذا وكتاكلو هكاك، مرة كديرو بانكيك، كل مرة شنو تدير. المهم تتنوع. انا فكرت باش نديرهم في الفران هكا. Donc هادشي اللي كاين. المهم راكم عارفين الشوفان صحاب la salle. المهم نختمو الفيديو هنا، نشوفكم ان شاء الله في شي فيديو اخر. Peace ليكم، ما تنساوش تدخلوا قناة، تشاركوا، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء. Peace ليكم.